بص بقى هنعمل ايه بقى؟ هجيب جزء اللبن اللي انا عايزه اشغله عندي. لا دافي يعني ده دايما لازم اجسه واشوف ان هو درجه حرارته مظبوطه مع الايه؟ مع ال مع ايديا، يعني ما استحمل اللسعه بتاعتها. في حاجه ساعات لما بغلي اللبن قوي بتبقى التكتلات دي ناشفه. هي كده ايه؟ مع لا حلو كده تتعجن. بس ساعات بقى بتجمد مني، فاهمني؟ ساعات ايه؟ بتجمد مني، فايه اللي بيحصل؟ بروح انا واخده ده حطاه في الخلاط، حطاه في الايه؟ في الخلاط، انما لو انا حاسه انه طري كده زي ما هو هستعمله على طول في العجان، يعني احسن، زي ما انتوا عايزين. طب انا هوريكم برضو الخطوه دي عشان ما بقاش ايه فوتت لكم حاجه. هاخد كده، لو اللبن ده حاسه انه ناشفه شويه باخد الجزء اللي انا هشتغل بيه، ولازم يبقى دافي، لازم يبقى ايه؟ دافي اللي هعجن بيه. وهروح حط عليه معلقه الخميره، وحط عليه معلقه السكر، وحط عليه الفانيليا، وحط عليه رشه الملح، وحط عليه الزيت، كل السوائل مع الخميره مع اللبن القاطع، ولازم يكون اللبن دافي، خلي بالنا كويس جدا. بسم الله، مش سخن. حط الدقيق واعجن بقى بالايه؟ باللبن القاطع اللي انا غليته ومعاه ايه؟ اللبن القاطع مني حطيته في وسط الخلاط. فانا هاخد البياض احطه في العجينه واخلي الصفار للوش، واحط له برده فانيليا، احط له برده ايه؟ فانيليا، شويه فانيليا. يلا حطها بقى على كده السمسم بعد كده، تمام. بس خلي بالك ما تحطيش كله، لان العيش الفينو ما بياخدش لبن كتير. هبدا ان انا اشكلها، اوريكم بس واحد كده شكله. بسم الله، اسهل بقى، انا مش عايزه اتعب نفسي في الايه؟ في الفرد والتقطيع وكده، لا اعمل اي حاجه اسهل حاجه. اهو هنشوفه دلوقتي. نفرد، ابدا بقى ان انا ابرم كده. ماشي، واظبط انا عايزه سمك الرغيف بتاعي قد ايه؟ سمك الرغيف ايه؟ قد ايه؟ كده عايز تعمليها ارفع. اهي حطيت عليه معلقه خميره كبيره ومعلقه سكر، وحطيت شويه فانيليا برضو يدوها طعم لطيف كده، حطيت رشه الملح، وضربتهم في الخلاط علشان لو في اي تكتلات تايه؟ اي تكتلات تروح، تمام. بعد كده رحت عجنه بيهم التلات كوبايات دقيق، وحط شويه شويه رغيف بالتعجينه طريه، سبتها تخمر، وبعد كده شكلت بيها رغيف عيش فينو كبير وقطعته بالشكل ده. حبيت افردها صوابع، ماشي. عايزه احطها، انا هسيبها تخمر تاني شويه كمان عشان ايه؟ شغلتها برده كده، فهسيبها تخمر حبه كمان جنب الفرن، وارش عليها شويه سمسم، يبقى عيش فينو عظيم. طبعا التشكيله انت شكليها زي ما انت عايزه، شكلي العيش الفينو اللي يريحك.